يا مرحبا بعودتكم من جديد. في كأس العالم لا تمنح الأحلام مجانا بل تنتزع من قلب المنافسة. المنتخب المغربي الذي واصل تأكيد حضوره بين كبار البطولة يقف الليلة أمام اختبار جديد عندما يواجه نظيره الكندي عند 8 مساء في توقيت عمان ومكة المكرمة في مواجهة يسعى من خلالها أسود الأطلس إلى مواصلة المشوار وبلوغ الدور ربع النهائي. المزيد في تقرير شريف شتاوي. ما إن تدور الكرة بين أقدام أسود الأطلس سيبدأ الكابوس الذي تنبأ به جيسي مارش مدرب المنتخب الكندي قبل مباراة الفريقين في دور 16 لكأس العالم. فبعد السيناريو المثير للمنتخب المغربي وإطاحته بالمدرسة الهولندية العريقة، باتت كتيبة المدرب محمد وهبي الطرف المرشح لحسم المواجهة وبلوغ ربع النهائي في رحلة تكرار مسيرة بطولية بذكريات نسخة قطر 2022. إذ يملك المغرب في صفوفه ما يكفي من الأسلحة الفتاكة لمواصلة السلسلة الخالية من الهزائم منذ 9 مباريات، فضلا عن سجله المثالي في إقصائيات البطولات الكبرى بعدما نجح بحسم تأهله في 6 من آخر 8 مباريات إقصائية. فمن قفازي العملاق بونو على خط المرمى تبدأ القوة المغربية التي يصعب الوقوف في وجهها كما يرى وهبي، مرورا بالقائد المخضرم حكيمي الذي سيصبح أول لاعب إفريقي يصل إلى 15 مباراة مونديالية، وبضابط إيقاع الوسط اليافعي أيوب بوعدي، وصولا إلى مدفعي الأهداف إسماعيل صباري وسفيان رحيمي. ورغم تخمة النجوم سيواجه المغرب تحديا في الخط الخلفي بإمكانية غياب قطب الدفاع شاد رياض بسبب الإصابة، ما يضع على عاتق وهبي مسؤولية إيجاد البديل الأنسب لمواجهة هجوم كندا الذي لفت الأنظار بتسجيله 9 أهداف في البطولة. في المقابل وعلى الرغم من إقامة المباراة على ملعب هيوستن، سيحاول الخصم الكندي استغلال الزخم مشاركته باستضافة المونديال لتحقيق إنجاز تاريخي في حال بلوغه ربع النهائي لأول مرة. وتدرك كندا صعوبة المهمة ضد أسود الأطلس، لكنها تدخل اللقاء كفرصة من دون ضغوط في ظل التوقعات التي ترجح كفة المغاربة بالإضافة لصفوفها المكتملة. إذ يعول المدرب جيسي مارش على العامل البدني الذي قد يصب في صالح منتخبه الذي وصل إلى ثمن النهائي ب90 دقيقة ضد جنوب إفريقيا مقابل مباراة ماراثونية وصلت لركلات الترجيح بين المغرب وهولندا. 70,000 متفرج على هذا الملعب سترفع صيحاتهم حرارة هيوستن اللاهبة أصلا في لقاء مثير عنوانه هيمنة مغربية أو مفاجأة كندية. ونفتح ملف مباراة المغرب مع كابتن جريس بعد مباراة هولندا والتأهل والعودة والسيناريو الدراماتيكي وركلات الترجيح. يخشى على المغرب من الاستنزاف بدنيا أم أن الحماس والرغبة الانتصارية وطريقة تجاوز هولندا والعودة في المباراة تتفوق على الاستنزاف البدني؟ أكيد مباراة المغرب السابقة مع هولندا لعبوا أشواط إضافية 120 دقيقة، أكيد بدنيا استنزفوا، بالعكس المنتخب الكندي حقق المطلوب في 90 دقيقة. حتى فترة الراحة كانت للمنتخب الكندي أكثر من المغاربة. كندا وجنوب أفريقيا كانت أول مباراة في دور 32. نعم، وبالتالي هناك فارق زمني أكثر من يوم، يعني تقريبا 36 ساعة، يوم ونص تقريبا، وأشواط إضافية وأكيد المنتخب المغربي راح يعوض الحالة البدنية هاي باللي هي الروح القتالية اللي عنده. أكيد الكنديين اليوم بيحاولوا أنهم وصولهم للأدوار هاي كأول مرة في تاريخ كندا تصل للأدوار الإقصائية، وبدهم يحاولوا كمان لأنهم المباراة على أرضهم بين جماهيرهم أنهم يحاولوا يكتسبوا أنهم يوصلوا لدور الثاني بإقصاء المنتخب المغربي. لكن زي ما حكينا المنتخب المغربي بصراحة بمن حضر، المنتخب المغربي كامل، أكيد ما عنده نقص، زي ما حكينا كلهم نجوم يلعبون حسب إمكانيات الفريق المنافس أمامهم. وباعتقادي المنتخب المغربي قادر مع حارس المرمى والخط الدفاعي ولاعبين الوسط والمهاجمين اللي في الفريق انهم اليوم يكونوا على قدر المسؤولية ويفرحونا بالإنجاز الثاني بعد منتخب مصر. كابتن آية، نتمنى طبعا بطبيعة الحال فوز المغرب وتأهلها إن شاء الله بعد مصر، لكن المنتخب المغربي يدخل هذه المباراة وكما قلنا بعد مباراة هولندا يأتي لمواجهة الكنديين وهو
مليء بما يعرف الذي تحدثت عنه من كم يوم تحت الهواء، المنتال كورس، القوة الذهنية، الكورس اللي أخذتيه على مستوى الصلابة الذهنية لدى المنتخب المغربي، لأن الشخصية التي أظهرها أمام هولندا في العودة تعكس شيء من هذا القبيل في مواجهة كندا القريبة من أرضها مدعومة بالجماهير، وأيضا تأتي مرتاحة مواجهة جنوب أفريقيا. صحيح، يعني زي ما أنت تفضلت، يعني هو المنتخب الكندي، يعني حبلش من أول نقطة اللي تفضل فيها كابتن جريس اللي هي كمان عامل اللياقة البدنية. يعني عدا عن أنه هو كان في عنده يومين راحة زيادة، المنتخب الكندي لعب جميع المباريات تاعت دور المجموعات بفانكوفر، هو بس سافر المباراة تاعت يعني جنوب أفريقيا. نروح للمنتخب المغربي اللي يعتبر حاليا هو من أكثر المنتخبات سفرا، يعني عم تحكي أنه هو ولعب بعد بيومين، هو تنقل بين نيوجيرسي، بوسطن، أتلانتا، راح على المكسيك، لعب بالمكسيك، والآن هو موجود بهيوستن، وبالتالي هو من أكثر المنتخبات اللي سافرت، وبالتالي عامل اللياقة البدنية أنا أعتقد بأنه هو راح يكون حاسم. ولكن إحنا بنعول على المغرب فنيا وبالشخصية، صراحة شخصية قوية، هي ما تشكلت بس بهاي النسخة من كأس العالم، هي تشكلت من حتى النسخة الماضية. تلعب مباراة قوية أمام صراع بدني أمام منتخب هولندي كان مرشح للقب وتخرجه، هاي صراحة مش وليدة الصدفة، ولكن هو منتخب عنده شخصية. فنيا المنتخب المغربي من أفضل المنتخبات، أكثر المنتخبات إقناعا لحد الآن، هو من أكثر المنتخبات اللي عمل فرص عشان يسجل، ولكن عاب عليه بأنه هو ما استفاد كثير من هاي الفرص. مباراة اليوم أنا أعتقد بأنه لازم يستغل هاي الفرص، وخصوصي بأول مباراة عشان هو كمان يرتاح بدنيا، لأنه بعتقد بأنه سيناريو المباراة ممكن ينحسم بمين راح يسجل أول. إذا المغرب سجلت الهدف الأول راح نشوف اندفاع كندي، وبالتالي في مساحات ممكن يستغلها المنتخب المغربي بالتحولات الهجومية. ولكن العكس تماما، إذا سجلت كندا أولا راح نشوف ممكن كندا عم تتكتل دفاعيا، وبالتالي راح تصعب المهمة على المنتخب المغربي بأنه يقدر يكسر هاي الكتلة. بشكل عام هي المنتخب المغربي صراحة قدم تحركات اللامركزية اللي حكينا عنها دائما، الشخصية على الورق. فنيا المنتخب المغربي أقرب من المنتخب الكندي، ولكن بس بنخاف بأنه المباراة تكون بين المغرب داخل المباراة بإثبات أنا المغرب اللي فزت على المنتخب الهولندي راح ألعب مع خصم مستواه الفني أقل. هاي النقطة الوحيدة اللي أتمنى أنها ما تصير، ولكن منتخب المغرب هو منتخب متمرس، فلا أعتقد بأنها تكون نقطة سلبية. عنده لمسة احترافية صح. أكيد تجعله يتفوق ويتعامل مع كل المنافسين على قدر واحد من الاحترام والأهمية، كما كان الخوف على مصر في مواجهة استراليا أنه قد تكون في شيء من الثقة الزائدة التي شعرنا بالخوف منها، لكن الحمد لله ما كان، وإن شاء الله يا رب يتحقق ذلك للمغرب اليوم. كابتن خالد سعد من الرياض، أذهب إلى كابتن خالد. من ماذا يجب أن يحذر المغرب اليوم؟ من الحماس الزائد أم من التحولات، إهدار الفرص؟ على ماذا يجب أن يركز ويكون حذرا في مواجهة هذا المساء؟ نعم، يعني الحذر، كل الحذر من المنتخب الكندي بالتحولات السريعة. المنتخب الكندي ما بدور على الاستحواذ، ما بدور على الجمالية في الأداء، بدور على أنه يكون واقعي. السرعات اللي موجودة عند اللاعبين، ذكرت عن طرق الاستشفاء وذكرت عن الأوقات الإضافية اللي أخذها المنتخب الكندي، لكن أعتقد المنتخب المغربي عنده أسلوب واضح. الأسلوب اللي أخذه من محمد وهبي أنه عنده أسلوب الاستحواذ الإيجابي، الاستحواذ في منتصف ملعب تعيب المنتخب المغربي، لكن الأداء، الشخصية، الروح، الانضباطية كلها موجودة عند المنتخب المغربي عفوا. دائما حماسنا مع المنتخب المصري اللي يتأهل بتأهل تاريخي. أيضا معا المنتخب المغربي إذا أحسن يعني التصرف أمام الفرص الضائعة وإهدار الفرص الضائعة راح تكون له الغلبة في بداية المباراة، ما راح يجر المباراة لأشواط إضافية وما يذهب لضربات الجزاء، لأنه هذا راح يسبب له إعياء مضاعف، لأنه يستنزف المنتخب المغربي من سفر، من معدلات جري، من فهو ممكن يسير المباراة ويدير المباراة فنيا أكثر من بدنيا. فنيا أكثر من بدنيا. على ذكر فنيا، من جديد إلى ضيوفي في الاستوديو، كابتن جريس، هل الخبرة أم التنظيم الدفاعي ستحسم هذه المواجهة أم الغزارة الزخم الهجومي مثلا المغرب؟ الخبرة لها دور. هلا المغاربة يعني عندهم الخبرة الكافية من المنظومة الخط الخلفي، زي ما حكينا هو راح يلعب حسب الفريق اللي أمامه. هلا المنتخب الكندي راح يكون زي ما حكى بيلعبش جمال الكرة، هو بيحاول يلعب على
تسجيل الأهداف والارتداد والتحولات اللي عنده، بدافع بيلعب على المرتدة. هلا المنتخب المغربي هي اللي سيئة اللي مش كويسة فيه بالبطولة هاي، إنه هو بيضيع فرص. إضاعة الفرص هي مشكلة. زي ما حكينا كرة القدم إذا ما بتسجل يسجل عليك. فإحنا نتمنى اليوم إنه المنظومة الخط الدفاعي للمنتخب المغربي مع الحارس إنه والخط الأمامي إنه يكون في تهديف عشان يرتاح المنتخب المغربي، ما يروح لأشواط إضافية وما يستنزف بدنيا أكثر. إن شاء الله يرتاح وريحنا وريح العرب جميعا معه. كابتن آية، باعتقادك قبل أن نذهب لفاصل، أين سيكون مفتاح هذه المباراة بالنسبة للمغاربة؟ بالنسبة للمغاربة بأنهم يتبعوا نفس النهج اللي كان بأنه هو اللامركزية، وأعتقد بأنه مفتاح المباراة راح يكون بين خط الدفاع تاع منتخب كندا وخط الوسط، التحركات اللاعبين بين هاي الخطوط، بالإضافة إلى المنطقة اللي موجودة بين قلب الدفاع الكندي والظهير اللي ممكن يستغلوها من خلال حكيمي، من خلال دياز. الصيبار لاعب عم بيقدر يسجل بداخل منطقة ال18 بالكرات الهوائية، بيقدر يسجل بكرات يعني كرات عرضية عادية، الكرات الثابتة. ولكن أعتقد بأنه هي إذا قدر المنتخب المغربي أنه يستغل هاي المنطقة اللي موجودة من خط الدفاع الكندي وخط الوسط، راح يقدر يتحكم بالمباراة. بزائد بأنه المنتخب الكندي ما يبالغ بالمنتخب المغربي، ما يبالغ بالشراسة الهجومية، وما يكون في عنده توازن، توزيع المجهود، وما يكون في توازن. لأنه بالتحولات الدفاعية شفنا منتخب هولندا بالمباراة السابقة ما عمل شيء بالمباراة، ولكن بتحول واحد قدر يضرب خط دفاع المغربي وسجل هدف. وضعنا قلوبنا جميعا، أيدينا جميعا على قلوبنا. كل أمنيات التوفيق للمغرب الشقيق، وإن شاء الله كما كانت فرحة مصرية تكون فرحة عربية بتأهل المغرب في هذا الدور والمباراة المنتظرة للدور المقبل. ديما المغرب نتمناها إن شاء الله. فاصل ونواصل. ممتاز بصراحة. نعم. مقارنة كمشاركة أولى بين أردن ورأس أخضر، بماذا تميزت عنا الرأس الأخضر؟ هلا الرأس الأخضر يمكن تميزت عنا إنها بقربها من العالمية، نحكي بعد المنطقة. إحنا كأردن كلاعبين محترفين في الدوريات، في الدوريات الأوروبية الأقل، رغم أنه الرأس الأخضر يعني بيلعبوا أكثريتهم في الدوري البرتغالي لأن البرتغال قريبة عليهم. صحيح. فبصراحة هذا اللي اختلف عنا. أما الروح كانت موجودة عندهم. يعني امبارح الرأس الأخضر أنت بتلعب مع الأرجنتين تقدمت، عادلتهم الرأس الأخضر وردت تقدمت. والله ميسي اللي شال الأرجنتين أكيد. هلا دور ميسي في المباراة، ميسي رجل زمانه بصراحة، لكل دولة رجل ومكانه زي ما بيقولوها. ميسي رجل الأرجنتين. ميسي امبارح لعب 120 دقيقة، بس ميسي رجل بيعرف كيف يركض في الملعب، امتى يركض، وين يروح. على ذكر يعني ميسي دعنا نستعرض أرقامه في 203 مباراة دولية، 124 هدف، والمباريات في كؤوس العالم وصل إلى اللقاء رقم 30 وعنده 20 هدف في كأس العالم. كابتن آية، مباراة شعرنا فيها بقيمة ميسي. بدون ميسي الأرجنتين كانت عادية جدا، حتى في اللحظات الصعبة. لأول مرة، لعلها واحدة من المرات القليلة جدا التي تابعنا فيها ميسي يجري حتى الدقيقة 120. مع العلم بأنه في الدور الأول كان أقل اللاعبين جريا في المباريات الثلاث لمنتخب بلاده. لهذا الحد كانت صعبة المواجهة. صحيح، يعني أنت الكلام اللي تفضلت فيه صحيح. إحنا شفنا ميسي امبارح يمكن بنسخة بدنية غير عن إحنا كنا نشوفه قبل. بتحكي عن لاعب صغير بالضبط، يعني بتحكي عن لاعب صغير. كان عم بركض بكل الأماكن، كان حتى كنت أشوف فيه له لقطات يمكن دفاعيا كمان. ولكن هو لازم دائما لما تشوف أنت مستوى اللاعبين أو مستوى الأرجنتين بشكل عام، هو مش بالمستوى يعني اللي كل الناس بيحكوا عنه. دائما في لاعب بيطلع اللي هو ميسي عشان يعوض النقص اللي موجود. يعني ويعمل الفارق. صراحة منتخب الأرجنتين امبارح ما ظهر كمنتخب أرجنتين. أكيد ما بدنا كمان يعني ما بدنا كمان نهضم حق منتخب الرأس الأخضر. المنافس صعب المباراة. أكيد منتخب يعني دفاعيا صراحة مسافات ممتازة، تنظيم دفاعي، هجوميا انتشار بالملعب، شخصية وثقة. يعني يمكن هم كمان حارس المرمى أخذوا ثقة منه. أنت عم تحكي عن مباراة مهمة. أنا شفته بيراوغ المهاجم، راوغه ب3 مناسبات يمكن. صحيح. بكرة كانت يمكن إنها تطلع الرأس الأخضر مبكر من البطولة، يخسر. بس منتخب الأرجنتين صراحة امبارح ما أدى الأداء اللي كان مأمول عليه. وحتى بشكل عام يعني صراحة منتخب الأرجنتين بكل المباريات لعبها للآن ما كان في قدامه هالاختبار الصعب جدا عشان يظهر. صحيح. تلقى هدفين، وهي صراحة إنذار مبكر بأنه يتلقى هدفين. منتخب الأرجنتين آخر مرة تلقى هدفين كانت بنوفمبر 2023.
فمن الأرجواي بتصفيات كأس العالم، فإنك تتلقى هدفين من منتخب الرأس الأخضر كمان يمكن الحراسة الحالة الدفاعية كشكل عام للفريق كله. ولكن أعتقد بأنه هذا إنذار ممكن بأنه منتخب الأرجنتين يعني يرجع يرتب الصفوف عشان المباراة الجاية، وهذا الإشي إحنا ما بنتمناه. يعني يمكن هاي المباراة تكون إنها يمكن كمان زي إنذار لمنتخب الأرجنتين بأنه يرتب أوراقه للمباراة الجاية. لو إنه فاز بسهولة كان ممكن يكون المفاجأة مصر، يعني هذا اللي كنا بنتمناه، ولكن أكيد أمنياتنا مع المنتخب المصري. صحيح. يعني أفضل حصان أسود لربما كاب فيردي في البطولة الرأس الأخضر. صح. يعني صراحة قدم، يعني زي ما حكت آية إنه المنتخب الأرجنتيني ما قدم، لأنه قدم الرأس الأخضر كان أداؤه لافت في المباراة، حتى الأهداف اللي سجلها أهداف مدروسة ومرسومة، أهداف مش ملعوبة حتى أكيد. بدنيا، يعني بدنيا صحيح. صراحة شفناه بمستوى عالي جدا. حارس المرمى طبعا له الدور الكبير. يعني اجت ركله حره على الحارس، ذكرتني باللي صار في مباراتنا. يعني ركلتين حرات لميسي لو تطلع عليهم، واحدة ورا الحيطة زي ما كان ابعد وراح جابها وطالها وهو عمره 40 سنة. عمره 40 سنة لأنه كله ثقة صراحة، زي ما قالت آية امبارح بيراوغ المهاجمين، حارس مرمى بيلعب زي ما بيقولوا بيلعب بالخطورة، راوغ، يعني عنده إرادة قوية وحارس موهوب صراحة. يعني وأمله كان إنه يروح لكأس العالم، وشارك بكأس العالم مع الرأس الأخضر.